مشهد غريب شفناه بالطريق واحنا متوجهين الى المطعم، حبينا نصور لكم اياه. ومو بس احنا دا نصور، ترى هواية ناس وقفوا دا يصورون. هاي تفرجوا.